السلام عليكم ورحمة الله. حصة خاصة بجزء مشترك أو كما يسمى ترون كومان. أحد التلاميذ طلب مني إنجاز التمرين 7 أو l'exercice 7 وارتأيت أن أنجزه. لنبدأ على بركة الله. إذن هذا التمرين يخص درس عموميات حول الدوال. درس نحاول ندير لكم العربية والفرنسية. درس حول عموميات حول الدوال، أو بالفرنسية كيتسمى فونكسيون جينيراليتي. إذا كما قلت لكم هذه حصة خاصة. إذا هذا الدرس هو اللي غنحاولو ننزلو فيه هذا التمرين. إذا نبداو. soit f la fonction numérique définie par. إذا بالعربية لتكن f دالة عددية معرفة كما يلي. إذا عطونا هاد لا فونكسيون نيميريك f de x est égal 2x carré moins 4x moins 2. Et c'est f sa courbe représentative dans le repère OIG. يعني عطونا التمثيل المبياني ديال هاد الدالة في معلم متعامد ممنظم OIG. إذا هذه غير معطيات، ce sont des données بالفرنسية، معطيات أو les données. إذا السؤال الأول ديتيرميني دي اف. نحاول نديرها لكم بالفرنسية. إذا ديتيرميني دي اف ونديروها بالعربي. إذا حدي دي لاف. إذا هاد دي اف كيتسمى بالفرنسية دومين دي ديفينيسيون أو مجال التعريف ديال الدالة. إذا شنقولو هنايا؟ عندنا الدالة عبارة عن دالة عددية، أو كما نقول دالة حدودية. إذا نحاول نديروها بالفرنسية، نجاوب على السؤال بالفرنسية ونحاول نهضر لكم حتى بالعربية. إذا عندنا هاد f est une fonction polynôme. اش كتعني هادي؟ دالة حدودية بالعربية. إذا f est une fonction polynôme, donc un réel a toujours une image. اش كتعني هادي؟ أن الدالة حدودية ولكل عدد حقيقي عنده الصورة ديالو، لأنها دالة حدودية. إذا الدالة الحدودية بصفة عامة تكتب على شكل f لx تساوي ax أس 2 زائد bx زائد c. تقدر تكون ax أس 3 زائد bx أس 2 زائد cx زائد d. المهم تكتب على شكل ما كاين لا عدد كسري لا جذر، ما كاينش دالة مثلثية. إذا فيما شفتو بحال هاد الشكل عرفوا أن دالة حدودية أو فونكسيون بولينوم، وبالتالي un réel a toujours une image. donc نكتبو donc domaine de définition c'est R. إما كنديرو ليه R بحال هكا
اش كتسمى دي مجموعة الأعداد الحقيقية، ولا كنديرو لها ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية. ناقص ما لا نهاية زائد ما نتوما يمكن كاين الأساتذة اللي كيديروها كاين اللي مكيديروش. المهم نتوما عندكم هي R مجموعة الأعداد الحقيقية لونسومبل دي نومبر غيال. إذا هذا هو السؤال الأول. La deuxième question, déterminer alpha et bêta tel que f de x est égal à 2x moins alpha tout au carré plus bêta. إذا بالعربية هي حدد ألفا وبيتا. بالعربية حدد ألفا وبيتا. إذا باش غنبداو بهاد العلاقة ونبقاو غاديين ونلقاو ألفا وبيتا بور تو إكس أبارتينيغ، يعني لكل إكس عدد حقيقي. حنا المهم هنا غنبداو من هادي. إذا غننطلقو من هاد العلاقة اللي عطونا، إذا غنقولو أون بالعربية لدينا أون اف دو إكس إتيغال 2x moins ألفا au carré plus بيتا. هذه كتسمى ألفا وهذه بيتا. تقدروا يقدر يعطيك أ و بي وما عطاوك ألفا وبيتا. إذا اش كندير؟ أولا هذه منقربش ليها وغنمشي لهاد اف دو إكس راه هي هادي غنعوضها. هاد اف دو إكس راه هي هادي. إذا on a 2x au carré moins 4x moins 2 est égal. وهذه هنا في إكس درناها هي هادي، وهنا نحاول ندير النشر ديال هاد المطابقة الهامة، أو on va développer. C'est une identité remarquable. Identité remarquable 2 sous forme de a moins b au carré. Donc x au carré moins 2 fois x fois alpha, 2 fois alpha fois x plus alpha au carré plus bêta. On continue. 2x carré moins 4x moins 2 est égal. On va développer encore 2 fois x au carré, 2 fois 2 alpha x est égal à moins 4 alpha x, 2 fois alpha au carré plus bêta. C'est bien. On verra par la suite que on a 2x carré, 2x carré. On n'a pas d'inconnu ici. Donc, c'est pas la peine pour continuer pour la puissance x au carré. On va à la puissance 1. Vous verrez que on a moins 4x et ici moins 4x fois alpha. Donc, on fait un accolade, moins 4x est égal moins 4 alpha x. C'est bien. Il reste moins 2 et 2 alpha au carré plus bêta. Donc, moins 2 est égal 2 alpha au carré plus bêta. C'est-à-dire ici, on fait un lien entre chaque puissance. On a ici la puissance x au carré, ici la puissance x au carré. On a 2 par la paire, il n'y a pas d'inconnu ici. On va faire un lien pour x. Il y a ici moins 4x et ici moins 4 alpha x. Donc, on pose moins 4x est égal à moins 4 alpha x. Et on fait à la fin un lien entre les nombres sans x. Les nombres sans x, il y a moins 2 est égal 2 alpha au carré plus bêta. Après,
on va continuer pour simplifier la tâche x. Donc, on trouve moins 4 est égal à moins 4 alpha. Ici, moins 2 est égal à 2 alpha au carré plus bêta. On continue pour cette équation, il va donner alpha est égal à moins 4 sur moins 4. C'est-à-dire 1. Donc, alpha est égal à 1. Et on va la substituer ici. On va, أو نقول بالعربية سوف نعوض ألفا في هذه الحالة هنا في هذه المعادلة. Donc, alpha est égal à 1. On va la poser ici. On va la poser ici. Et pour la deuxième équation, on a moins 2 est égal à 2 fois alpha au carré. Alpha est égal à 1. Donc, 2 fois 1 au carré. Plus bêta. On continue. Alpha est égal à 1 toujours. Et pour cette deuxième équation, بالنسبة للمعادلة الثانية, bêta est égal moins 2 est égal à 2 fois 1, 2. Donc, bêta est égal à moins 4. Si on fait le calcul, on va trouver bêta est égal à moins 4. Donc, on a trouvé alpha est égal à 1 et bêta est égal à moins 4. C'est la solution de la deuxième question. On va passer à la troisième question. Déterminer le tableau de variation de f. Tableau de variation de f. بالعربية جدول تغيرات الدالة F. إذا هذه بالفرنسية هذه بالعربية. Donc, on va prendre selon la deuxième question, alpha est égal à 1 et bêta est égal à moins 4. Et on va la substituer ici. Fx est égal à x. On va la changer ici. De x moins alpha. Alpha est égal à 1 au carré plus bêta. Bêta est égal à moins 4. Donc, plus moins 4. Ainsi, f de x est égal à 2. X moins 1 au carré plus moins est égal à moins 4. إذا بالعربية اش غنقولو جدول التغير ديال اف ضروري خاصنا نخدمو بها الدالة اف دي اكس. ها هي اف دي اكس تيكالا 2 عامل اكس ناقص 1 أس 2 زائد بيتا. راه حنا عوضنا الفا هنا وبيتا هنا وحنا لقينا اف دي اكس. إذا بعد لقيت هاد اف دي اكس تيكالا ça, on va prendre f de x toujours est égal à y. Toujours. f de x toujours est égal à y. هادشي ما غيتغيرش. Change pas. Moins 4. Dans cette étape, on va faire passer le moins 4 ici. نحولوها لهاد الجهة. إذا تولي y plus 4 est égal à 2x moins 1 au carré. Cette étape donne cette équation. Ainsi, on va prendre y plus 4 est égal à y majuscule est égal à 2. Et pour x moins 1, on va prendre x majuscule. X moins 1 au carré ou bien x au carré.
غنفهمكم هاد الشي لي درت. خديت هاد إكس موان زان راه هي إكس كبيرة، هاد إكس موان زان هي إكس كبيرة، وهاد إيكغيك صغيرة بليس 4 هي إيكغيك كبيرة. إذا لا خديت هاد إيكغيك زائد 4 هي إيكغيك كبيرة كنعوضوها هنا، و إكس ناقص 1 هي إكس كبيرة كنعوضوها هنا. حنا اش مطلوب لينا؟ مطلوب لينا الطابلو دو فارياسيون أو جدول التغيرات، ولكن ضروري كندوزو من هاد المرحلة حتى باش نلقاو هاد ليكواسيون مزيان. إذا حنا اش وصلنا لهاد ليكواسيون بصفة عامة، هي اللي كتكون قريتوها في الدرس، غنديرها لكم هنا إيكغيك إتيكال أ إكس أو كاري. قريتو في الدرس في لو كور ديالكم إيكغيك إتيكال أ إكس أو كاري. إذا هذا شنو هو؟ عبارة عن اش؟ ستان بارابول. إذا نرجعو للدرس، عندنا إيكغيك إتيكال أ إكس أو كاري. هاد لا فونكسيون ستين بارابول de sommet O, le sommet O, 0, 0, et l'axe de symétrie est son axe de symétrie est l'axe des ordonnées. إذا نحاول لكم نرسم لكم بالنسبة لهاد هادي قريتوها في الدرس، قريتو أن هذا راه بارابول ياك، يعني شلجم بالعربية شلجم. كاين لي بيربول هدلول، وكاين بارابول هو الشلجم. إذا قريتو هنا في الدرس هادي كتكون على هاد الشكل، كتكون هنا صفر. إذا على حساب هذا إلا كانت بوزيتيف يعني موجبة كيكون عندنا بحال هكا هنا صفر. إذا كتكون هنايا متناقصة، هنا متزايدة. هنا كتسمى ديكخواسونت يعني تزايدية، وهنا خواسونت، أو هنايا عفوا هنا ديكخواسونت تناقصية، وهنا كخواسونت تزايدية. إذا هذا هو اش كيتسمى لو طابلو دو فارياسيون. هذا طابلو دو فارياسيون أو جدول التغيرات. إذا هذه إلا كانت عندنا هاد أ بوزيتيف، إلا كانت عندنا أ بوزيتيف مثلا أ كتساوي 3 2 1 على 2 1 على 5، المهم بوزيتيف ما تكونش نيجاتيف. أما إلا كانت الحالة الأخرى أ نيجاتيف، يعني مثلا تقدر تكون ناقص 3 ناقص 2 على 5، هذا إذا مثلا غتعطينا هكا العكس. هنا كنديرو ناقص ما لنهاية وهنا زايد ما نهاية، يعني ار. هنا ناقص ما لنهاية وهنا زايد ما نهاية. هنا العكس، هنا قلنا ديك خواسونت، هنا كتكون خواسونت هنا، وهنا ديك خواسونت العكس. إذا هنا في الرسم ديالها، إذا هنا في الرسم ديال إلا كانت أ بوزيتيف كيكون الرسم بحال هاك، كتكون بحال هاك طالعة بارابول أو شلجم كيشوف الفوق، كيشوف هاد الاتجاه، في حين أن هذه راه هي أو، إذا هذه أو، في حين إلا قلت لكم إلا كانت أ نيجاتيف كيكون شتيه من هنا غتعرفوها شتيه هو معود. إذا غيكون داير بحال هاك بارابول كيشوف لو با. إذا هذا قلت لكم واحد التدوينة ديال الدرس. هنا نرجعو للتمرين.
داكشي باش تفهمو التمرين درت لكم هادشي ديال الدرس. إذا نرجعو للتمرين، إذا عندنا هنا اش وصلنا لقينا إكغيك إتيكال 2 إكس كاري، 2 إكس كاري يعني أ كيما قلنا أ بوزيتيف، إذا إكغيك أ هنا هي إثنان هي جوج، إذا يمكن لينا من هنا نلقاو طابلو دو فارياسيون. إذا طابلو دو فارياسيون ها هو شتيه، إذا لأن اش غنقولو أون أ إتيكال 2 بوزيتيف، دونك نجي نرسم لو طابلو دو فارياسيون إكس، وهنا ندير إكغيك، هنا نحط ناقص موان لانفيني بليس لانفيني إكس إكغيك، هنا غنديرو إكس أو صفر. إذا هنا قلنا أ بوزيتيف، إذا غيكون هنا ديك كخواسونت وهنا كخواسونت، هنا تناقصية وهنا تزايدية، هنا صفر وهنا صفر. مزيان، ومن هاد الطابلو دو فارياسيون ديال هادي نقدرو نرجعو للطابلو دو فارياسيون. هنا في كاينة، هنا كاين في الروبير، هاد الطابلو دو فارياسيون في الروبير، هنا روبير كيتسمى الروبير اس اي جي، إذا هاد الطابلو دو فارياسيون في هاد الروبير. هاد اس شنا هي؟ هي لو سومي ديال لو بارابول. ملي غنجيبو هاد اس، هادي نقطة كنجيبوها من هنا، إذا هاد اس هي غنشوفو إمتى كتساوي هادي صفر، يعني بعد تكون إكس إتيكال أ، إذا أ موان زا إتيكال زيرو، إذا هنا إكس، إذا هاد اس غنعطيوه هنا أ. إمتى غتعطيني هادي أن زيرو، بحال كنديرو résoudre l'équation x moins 1 est égal à 0. X moins 1 est égal à 0, donc x est égal à 1. Voilà. Y plus 4 est égal à 0, donc y est égal à moins 4. Voilà le sommet du parabole. Donc, ce tableau de variation est lié au repère S, I, G. Avec S et le sommet de parabole, l'abscisse est égal à 1, l'ordonnée est moins 4. Si on veut le tableau de variation dans le repère OIJ, avec O 0, 0, on va faire comme ça. Au lieu de X grand X, on fait petit x. Au lieu de Y majuscule, on fait f de x. Ici, moins l'infini, plus l'infini. Ici, décroissant, ici, croissant. Rien ne change. Mais on va changer, on va faire changer ces nombres. Ici, 0, 0. On va faire 1, moins 4. Ici, 1 et ici, moins 4. Voilà la table de variation dans le repère SIJ. Et voilà la table de variation dans le repère OIJ. كما وريتكم هنا، هذا جدول التغيرات في المنظم متعامد ممنظم SIJ، وهنا جدول التغيرات في المعلم متعامد ممنظم OIJ. Voilà la question 3, déterminer le tableau de variation. On va passer pour la question 4. Pour la question 4, tracer la courbe représentative CF dans le repère OIJ. يعني قالك ارسم التمثيل ميزاني للدالة F في المعلم متعامد ممنظم OIJ. إذا أول حاجة قبل ما نبداو نرسموه، إذا هنا غنحاول نحط هاد الدالة هادي اللي مهمة. هاي إذا لقينا الدالة Y 2 فوا إكس أو كاري. إذا هاي، إذا غنحاول نرسم في هاد المعلم الأول، يعني كاين في الأول غنرسم المعلم الأول OIJ ومعاه غنرسم المعلم SIJ. إذا غنرسم المعلم OIJ ووسط منه غنرسم المعلم SIJ.
يجي. وهكذا يمكن لنا نرسم الدالة اف. إذا حاولوا تتبعوا معايا. إذا نحاول نرسم. إذا هذا المعلم هذا اللي رسمت هو المعلم أو إي جي. هنا أو وهنا إي وهنا جي. هذا هو المعلم أو إي جي. في الأول كترسم المعلم أو إي جي مزيان. من بعدو اش خاصني ندير؟ من بعدو خاصني نرسم النقطة اس. اس كما قلنا هي رأس لو سومي دو بارابول، يعني رأس هذاك الشلجم. اس قلنا هي 1-4، يعني عندها لابسيس 1 لوردوني -4. 1-4. إذا خاصني نلقاه هنا هاد اس. إذا 1 في لابسيس كنقلبو عليه هنا هو هذا، و -4 غنمشيو بالتدريج ونهوجو لتحت. -1 -2 -3 -4 هي هادي. إذا هادي هي -4، وكندير بحال هكا نمحي هادشي باش ميبانش بزاف. إذا هادي اس هي هادي. إذا هادي النقطة اس. من بعد اش غندير؟ غنرسم بعد لقيت هاد اس. إذا هادي مبقاش او، هو رأس أو مركز ديال المعلم. إذا غنحاولو ندير اس هو مركز المعلم. إذا غنرسمو هاد اس، غنرسمو هاد المستقيم، ونرسمو المستقيم لي عمودي عليه. إذا هادي النقطة اس. إذا هادي مبقاش عندنا خدامة هاديك -4. إذا عندنا هنا او، ونعاود هنا او وهنا اس. إذا غنخدمو في هاد، دابا ما غنخدمش هاد الروبير او اي جي، غنخدم في الروبير اس اي جي هنا. إذا عندنا إيكال 2 إكس كاري. إذا عطينا 0 ها هي 0، ها هي. نديرو لون آخر. إذا عطينا ندير واحد الجدول مثلا هنا. إذا عطينا إكس تساوي إيكال 0، 2 فوا 0 هي 0. ها هي هادي النقطة. عطينا 1 au carré est égal à 1 fois 2 est égal à 2. Donc 1 كنمشيو دابا كنعبرو في هاد الروبير الزرق. شتيه الزرق لو بلو. إذا 1 عطاتنا 2، عطاتنا 1 2 بحال هاكا. إذا عطاتني هاد النقطة نسموها مثلا أ باش تتبعو. إذا هاد النقطة سميتها أ. ندوزو عاوتاني نعطو مثلا 2 à la puissance 2 est égal à 4 fois 2 est égal à 8. إذا 2 غتعطينا 8. إذا 1 2 3 4 5 غنلقاوها مثلا هنا، غنلقاوها في هاد البلاصة ونبقاو. وبنفس الشيء إذا لا لقينا هنا راه ساهلة غنلقاو هنا. إذا 1 غتعطينا -1 هنا، و-1 غتكون عندها بحالها هي هاد النقطة. و2 غتعطينا -2 هنا، يعني بحال كنديرو لا سيميتري. إذا هنا 1 2 هنا غنديرو 1 2. إذا هي هاد النقطة وغتعطينا حتى هي 8، ونديرو لها بحال هكا لا سيميتري. إذا هي هادي. ومن بعد غنرسم ندير واحد مغاير. إذا بحال غنجواني هاد لي بوان، عندك هادي وهادي وهادي. شتيها؟ إذا دوزت هادي ندوز عاوتاني هادي بحال هكا. هاد النقطة هادي وهاد النقطة وهاد النقطة. إذا
فوالا لو شيما. إذا اش كتلاحظو قبل ما نجاوبو، إذا هنا الطريقة اللي رسمنا اش درنا؟ أولا رسمنا الروبير أو جي هو هذا الأول، من بعد رسمنا الروبير اس اي جي هو هذا الأزرق، وباش رسمناه عن طريق لو سومي اس اللي حنا خرجناها، من بعد كنعطيو دي بوان بحال هكا وكنحاولو نرسمو. اش كتلاحظو؟ كتلاحظو أن سي لي اف اشنا هي؟ نديرو هنا سي لي اف اشنا هي؟ عبارة عن اش؟ بارابول، سي ان بارابول دو سومي اس دو سومي اس، يعني عندها اس واحد موان كاب، اي عندها اس وعندها مركز أو لا دغوات دو سيميتري ديالها هو هذا. كتلاحظو هادشي هذا هو لا دغوات دو سيميتري. إذا عندنا هنا لا سيميتري، عندنا هادي راه بحال هنا شتيها بحال التشابه بحال المرايا. إذا هادي هنا بحال ان ميغوار، هادشي اللي هنا راه هو هذا اللي هنا. إذا سي c'est un parabole de sommet S et l'axe de symétrie. إذا لكنا كنهضرو دابا كنا نهضرو في هاد الروبير، دابا خاصنا نعرفو فين كنهضرو. لكن كنهضرو على هاد الروبير اس اي جي غنقولو سي اف سي ان بارابول دو سومي اس et l'axe de symétrie c'est la droite أو l'axe des ordonnées، هذا كيتسمى l'axe des ordonnées. et l'axe de symétrie est l'axe des ordonnées، حيت هذا ولا هو جي، هو هذا l'axe des ordonnées. ولكن إلا كنا كنهضرو في الروبير الآخر هو او اي جي، إلا كنا كنهضرو في الروبير او اي جي غنقولو نفس هاد الجملة سي اف سي ان بارابول دو سومي اس، لكن لاكس دو سيميتري ماشي هو لاكس دي زوردوني هذا، يعني لاكس دو سيميتري هو لا دغوات ديكواسيون، نديروها هنايا لا دغوات ديكواسيون إكس إتيغال، هادي كتسمى إكس إتيغال اش؟ إتيغال أن، كنشدوها من هنايا توجور. إذا هذا هو الفرق إلا هضرنا على الروبير اللي بالزرق وعلى الروبير اللي بالأسود. نتمنى أني وصلت لكم الدرس عن طريق هاد التمرين، وكانت حصة حالة خاصة وحصة خاصة، واللي ما فهمش شي حاجة يحطها في التعاليق راني نجاوب عليها. دون لي كومونتير. توفيق.